صباح الخير. موضوع مهم جدا جدا يعني. تفتكروا الناس او المرضى بيفضلوا انهي نوع من انواع الاطباء؟ وانا هنا مش بتكلم على التخصصات، انا بتكلم على الشخصيه بتاعت الدكتور. يعني هل الدكتور اللي دمه خفيف اللي بيقعد يهزر، الدكتور العصبي اللي بيقول لك لو ما بطلتش سجاير ما تجيليش تاني، الدكتور الشاطر النابغة العالم، هل الدكتور المشهور المعروف، هل الدكتور المتعاطف الحنين على المريض؟ والحقيقة ان 70 ل 80% من المرضى كانوا دايما بيختاروا الدكتور المتعاطف او اللي بيشو امباثي، اللي هو بيتفاعل مع اللي انت بتقوله، بيسمع كويس جدا وبيبان على وشه انه متأثر باللي انت بتحكيه وبيعرف يرد عليك بشكل كويس. الدكتور الحنين او المتعاطف هو دايما كان الاختيار الاول للمرضى في الدراسات، والدراسات دي اتعملت في اوروبا وامريكا وكوريا والصين. فيا ترى احنا في مصر برضو لو خيرنا المرضى ما بين انهي نوع من انواع الدكاترة، هيختاروا برضو دكتور متعاطف ولا لا؟ قولوا لنا في الكومنتات، وكل سنة وانتم طيبين.